ان البنا في قرار ضربه الجزاء بتاعه الاهلي او طرد احمد توفيق ما خدهمش، ده ما حسبش فاول اساسا ولا حسب ضربه جزاء، الفار هو اللي رجعه اما شافها رجع ادى القرار على رغم ضربه جزاء اللمسه البسيطه اللي هي ممكن وممكن حسبها على طول وشافها والفار اكد له مفيش مشكله. لكن بص نظرتهم يا جماعه، نظره ناس بتبص يعني ايه من كده، يعني هم ما بيعرفوش يبصوا في العدل، لا هم يعني بيبصوا من حته ثانيه. الكارثه الاكتر بعد ما هو قال ان هو ده دوري متوجه و ابراهيم يعني هيساله سؤال بشكل صريح وهيرد عليه. مش محتاجه اللي بيحصل ده كده. كل سنه وانت طيب. انا بقترح اهو، مش دي كاميرا، ادوا الدوري الاهلي. حاضر مش مشكله. استاذ احمد علشان بس يعني يبقى انا بسال كل حاجه، اتهامك ده مبني على ايه؟ انه انه الدوري موجه ده الكلمه الصح. اتهامك مبني على ايه؟ انه اتهام خطير. انا لازم قالوا شويه ادله هو اذا ما كانتش ضربه جزاء يبقى طرد. ما مش كل ماتش يا جماعه. ده مبدا فاروق جعفر. احنا مش قلنا في 7 يناير، بعد 7 يناير هنجيب خبير اجنبي بعد 13 يناير